طيب اليوم راح احكي عن الفليكس. الفليكس مثل الفلوت، فيك تتحكم باللاي اوت للعناصر. الفليكس كتير قوية وسهلة وفليكسبل، يعني فيك تعمل فيها الشي اللي بدك اياه بكل سهولة. فاول شي عندي كونتينر بقلبه 3 ديفز معطيني كلاس 1 2 3. ماشي شباب، فعشان تعمل الفليكس لازم اول شي تيجي على الكونتينر تعطيه ديسبلاي فليكس. ديسبلاي فليكس بتخلي هذا العنصر انه هو يصير فليكس. مثلا مثل ما شفتوا كانوا تحت بعض، بس حطيت فليكس صاروا حط بعض. ليش بصير هيك؟ لانه الفليكس دايركشن باي ديفولت بصير رو. هلا رو ما عم بيتغير شي. رو ريفيرس بصير رو بس بالعكس. هلا انعكسوا الالوان واجوا على تاني ميل. فينا نرجعهم كولوم مثل ما كانوا، هلا صاروا هني كولوم. كولوم ريفيرس بيجوا بس بالعكس مثل ما شفتوا انعكسوا. فالفليكس دايركشن فيكم تتحكموا باتجاه الايتمز. ثاني شغله رح احكي عنها هي الالاين ايتمز. الاين ايتمز يعني كيف بدكم تعملوا محاذاة لهودي الايتمز. هي باي ديفولت رح تكون ستريتش. ستريتش ما رح يتغير شيء لانه هي تكون باي ديفولت ستريتش. فينا نحطها فليكس ستارت، بينعمل له المحاذاة كلهم فوق على البداية. يعني فليكس ستارت يعني على البداية مثل ما عم تشوفوا كلهم نعمل له المحاذاة على البداية. نفس الفكرة فليكس اند يجوا كلهم تحت، وفينا نحطهم سنتر بينعمل له المحاذاة كلهم على النص بالتساوي. مثل الالاين ايتم فيه justify content. align items كانت للمحاذاة بالطول، هلا justify content كيف بدكم توزعوهم بس بالعرض. فأول شغلة الديفولت فاليو اللي إلها بتكون فليكس ستارت. فليكس ستارت ما راح يتغير شيء. فليكس اند كمان من اسمها راح يروحوا على الآخر. فينا نحطهم سنتر كمان بيجوا بالنص بالضبط. فينا نوزع المسافة الباقية بيناتهم، نحط سبيس بتوين تصير أول وحدة على اليمين، تاني وحدة على الشمال على أقصى اليمين وعلى الأقصى الشمال، والتالتة بتيجي بالنص. يعني بتتوزع المسافة بيناتهم بالضبط. في وحدة كمان سبيس أراوند بتتوزع المسافة حواليهم، حوالي كل عنصر بتتوزع المسافة الباقية. وفي السبيس ايفنلي تتوزع بالتساوي. يعني هلا المسافة اللي بالنص أكبر من هالمسافة، هلا بس نعملها ايفنلي بتتوزع بالتساوي. يعني هاي المسافة اللي هون قد هالمسافة اللي هون قد هالمسافة اللي هون قد هالمسافة اللي بآخر وحدة. فهيدي هي السبيس ايفنلي. بعد رح احكي عن شغلة اللي هي الفليكس وراب. فينا نعملها وراب، هي بتكون باي ديفولت وراب، يعني بس بدهم ينزلوا العناصر مثل ما عم تشوفوا هلا بينزلوا عادي بالحالة الطبيعية. الأزرق بصير تحت. فينا نحطها راب ريفيرس بالعكس بصيروا ينزلوا بالعكس. فينا نحط نو راب ببطلوا ينزلوا بالمرة. يعني هلا قد ما صغرنا خلص ما عادش تصغر. عرفتوا كيف؟ خليها وراب، هي الحالة الطبيعية. طيب هلا بس عملنا هودي صار فينا نيجي لهون. مثلا هي الأحمر أنا بدي إياه يكون فوق، ففيني بكل سهولة أعطيه align self مش items. align self لأنه هلا عم بتعامل مع كل element لحاله، مش عم بتعامل مع الكونتينر البيرنت. يعني فليكس ستارت بيجي فوق، الأخضر بدي إياه يجي تحت. نفس الشي align self flex end صار تحت. طيب هلا رح احكي عن الفليكس. مثلا فيني اجي اعطي فليكس 1. شو بتعمل هاي الفليكس 1؟ هيدي بتخليه يتمدد ياخد المساحة كاملة. مثل ما شفتوا البوكس الازرق اخذ المساحة اللي هو بيحتاجها، والبوكس الاخضر اخذ المساحة اللي هو بيحتاجها. المساحة الباقية كلها اخذها البوكس الاحمر. في اجي ارجع اعطي فليكس 1 للبوكس الاخضر، بيقوموا بيتقسموا المساحة الباقية بالنص. فيني احط 2 للاخضر وواحد للاحمر، فبيتقسموا مساحة 2 على 3 للبوكس الاخضر وواحد على 3 للبوكس الاحمر. ونفس الشيء اذا بحط مثلا 5 بصير ياخد مساحة اكتر. في شغلة كمان هي الفليكس شرينك. فليكس شرينك هي بس بدها تضيق المساحة من اللي بده ينعمل له شرينك. مثلا هالاخضر اذا بحط 1، هلا هو اذا بتصغر المساحة هو اللي راح يصغر. مثل ما عم تشوفوا هو البوكس الاخضر اللي عم بيصغر. شفتوا؟ طيب في شغله كمان اللي هي الفليكس بيزز. الفليكس بيزز مثل الويدث. مثلا هلا انا معطي ويدث 100 بكسل، فيني اعطي البيزز 100 بكسل
وما عادش بحاجة اعطي المنوت. هلا بس اجي صغر هيدا، ما عادش يصغر اكتر من 100 بكسل، بيوصل اكتر شي لل 100 بكسل وما عادش بيصغر. او خليني اكبر له اياها مثلا 200 بكسل، هالقد ما عادش يصغر اكتر. ماشي. الفليكس بيسز مثل الويتس، يعني ما بتفرق شي عن الويتس. فيكم كمان تعطوا قيمة بالبيرسنت، فهلا بياخد هو كل المساحة، كل مساحة هو بياخدها، وديك بينزلوا لتحت. وبس، بتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو.